هاي سمكة، سمكة بس ايش بسموها؟ بسموها حية النار. طبعا هاي لازم تعيش في مي دافية ومع اكسجين. قديش بوصل طولها هاي؟ يعني كم؟ هاي بوصل طولها لحد 70 سنتي. سمكة حلوة جميلة على شكل أفعى. طلع كيف عينيها وبوزها طلع. طبعا هاي اصلها نهرية، يعني من الانهار. اكلهم المفضل السمك طبعا. هاي حط لها سمك يعني شغلات كتير. هاي سمكة عندهم بس مش شكلهم شبعانات مطعميهم.